السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي، قناة ام عبد الملك. نتمنى la vidéo تاعي تلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه mini موسكوتشو au citron، نتمنى تعجبكم وتعتمدوها. نبداو بالمقادير: ربع كاس زيت، كاس فرينه، زوج بيضات، رشه ملح، citron، ربع كاس سكر، la levure. هاو ال moule تاعي اللي درت فيه هنايا تاع زوج بيضات. الان ندير زوج حبات تاعي تاع البيض، نزيد السكر، ونضرب مليح. الوصفة هذه سهلة دقيقة، surtout pour deux personnes. اليوم انا راني غير مع بنتي، قلت نديرها باش نتقهواو، سهلة مهله. même si ما يكونش عندك البيض في الدار ولا زوج بيضات تمتم بزاف البيض. نزيد الزيت تاعي، voilà، نزيد نضرب كما العادة، نضرب مليح باش يذوب السكر. voilà، نضيف ربع كاس تاع الرايب. voilà هذا رايب، surtout البنات الصغار facilement يقدروا يديروها هكا باش يتعلموا، ما فيهاش بزاف مقادير. نضيف الليمون، مبشور الليمون تاعي، ونكمل نضرب تاني. voilà نزيد نص فرينه، نديرها على دفعتين الفرينة تاعي. انا نضرب الدفعة الاولى، نديرها رشه تاع الملح. voilà نبدا نضرب فيها، نزيد la levure ونبدا ندخل la levure تاعي لداخل، نضربها مليح مليح. اللي تحب ديرها au chocolat تزيد لها شوية شوكولا لداخل، ما كاش مشكل. انا اليوم نديرها هكذا برك. نزيد النصف الاخر تاع الفرينة، نصف الكاس الاخر تاع الفرينة، نكمل نضربها كما راكم تشوفوا. voilà شوفوا لي القوام تاعها. voilà هنا ال moule تاعي راني دهنتو بالزيت ودرت له الفرينة. voilà نديرها داخل ال moule، voilà غير بالعقل برك. ذكر هذا ال moule صغير ولكن يقدر ياكلوا 4 اشخاص، يكفي ل4 اشخاص، الله يبارك. voilà شوفوا لي كيفاش راهي الان. انايا هذا فوندون تاع اللي يديروه في الملفوي، اني رايحة ندوبو. شوفوا لي دوكا كيفاش راهي في ال four طيب وطلعت حتى الفوق. الان اني جبت التزيين تاعي، citron مبشور. دوك تشوفوا كيفاش نزينها. الان ذوبت الفوندون تاعي، شوفوا. نزينها بال citron وال fondant، ندير شوية داخل ال fondant citron. على بالكم ذوق الليمون بنين بزاف، انا نحب الليمون، نفضل الليمون. اللي ما عندهاش القارص ثاني دير البرتقال، يجي ثاني بنين. هكذا راني نفرغ فوقها غير بالعقل ونزينها. شوفوا لي كيفاش جات، شحال شابه. شهيتكم في الجنة في فيديو اخر ان شاء الله. نتمنى تدعموني وتضغطوا زر الجرس. الى اللقاء.